ايوا كل نهار بدا معكم فيديو جديد ونتمنى تكونوا بخير. ونبداو هذا الفيديو. هذا البطريق كان يبقى بلا صحابو كون ما جراش بالزربه ونقز قبل ما يتجر بوحدو. Run! Oh, he made it! هاد مول المحل لقى واحد الطريقة مزيانه باش يحامي على راسو من هاد الشفاره اللي جاو هجموا عليه. هادو البومبيات عتقوا واحد في وسط السما وهو منقز بغا ينتحر. البوليس ديال البرازيل في 2017 دخلوا على هذا المحل اللي كيصاوبوا الماكلة ولقاو عندهم هاد la machine اللي كتبقى تغلف، كتصاوب ساشيات صغار ديال الكوكايين وكيقدروا يصاوبوا حتى ل 150 الف ساشيه في النهار. Por dia, a 10 reais, eles produziam 1,5 milhão de reais por dia. Dá uma olhada. Olha que loucura, velho. Wow. وهادو هما الفيديوهات ديال هاد النهار، نتمنى يعجبوكم وتكونوا بخير وعلى خير، ونشوفكم في الفيديو الجاي. ما تنساوش ديروا like و subscribe، وشكرا.